من احسن المدن الواحد يقدر يعيش فيها. صافي، انا شريت ticket، donc تقريبا واحد 40 دقيقة غادي نكون في الدار ان شاء الله. غادي نشوفوا واش كاين الناس بزاف. ما تعرف، حيت دابا مع العطلة كلشي مسافر، اغلبية ديال الناس مسافرين. الا كانوا الناس مازالين مثلا سهرانين، غادي نصور لكم الاجواء كيفاش دايره. محطة انفاق مترو ديال العاصمه. كاين هذا هو الدروج جوج، ومازال واحد الدروج واحد اخر حتى هو. هي شعلت الضوء. سيعطيوها دابا الطريق باش دوز. مشات. ما عارف هذاك شنو لقاو عنده. ها هما مشاو. ما هادشي باش كيعجبوك هنايا، كتوقع اي حاجه، 2 دقائق، 3 دقائق maximum، كتلقاهم واقفين على بنادم. صراحة هذا هو centre ville، ولكني خاوي، ما كاين والو. هذا ماشي محل، حيت شحال هادي ما جيت لهنايا صراحه. شحال من محل سد، شحال من محل حل. المهم هذه هي الاجواء كما كتشوفوا، اجواء زوينة ولكني خاويه، الهدوء، ما كاينش بنادم صراحه. دابا خصني نشوف باش نرجع عاوتاني لستوكهولم، خصني باش نقطع ال ticket ديال ال train. ما عرف فوقاش غادي يجي ال train، ولكن غادي نقطع باش انا نرجع. المهم غنجيب واحد الدورة معكم في ال centrum هنايا. كاع هاد البلايص هادو منين كندوز دابا كنت كندوز فيهم قبل. صراحة بلايص زوينين، بلايص زوين. ها البوليس لهيه، هما اللي الناس كاملين كيشوف. ما عرف هذا كاش من زبله دار. دوز من هنايا، كاين واحد التيراس كيولا Stora Torget. هنا كان واحد المحل ديال واحد الفلسطيني، ما عرف دابا شنو دارو هنايا. Stora Torget هي قريبة نوصلوا ليها. خلاص، صراحة شحال من محل تسد، شحال من بحال دابا هذاك مستر يورك، هذاك كان قبل منه واحد المحل ديال واحد اللبناني، وقيلا دار faillite، سد. دابا حلوا واحد الشركة سويدية ديال الهامبرغر، ديال smash burger، سميتهم مستر يورك. صراحة مجهدين. وهذيك l'histoire ديال مستر يورك، واو، غير دراري صغار ديال 18 19 عام اللي زعموا حلوا واحد ال food truck، شوية داروا جوج food truck، شوية ثلاثه، شوية حلوا محل. هادشي اللي كاين. هذه هي Stora Torget كما كتشوفوا. صراحة ناضية. هاد la fontaine هادي ولا يلا داروها، ما كانش هادشي قبل. صراحة داروا شحال من حاجة جديدة. حتى الشارع هذا، حتى هاد ماكس سدوه. هذا واحد ال restaurant معروف، نشوفوا علاش سدوه هنايا. Snart öppnar. باقي كيديروا renovering، كيديروا rénovation، ما عرفت شنو كيقولها بالفرونسي. هذا معروف هذا المحل هذا. وصراحة القضية خاوية اليوم، ما كاينش بزاف ديال الناس، donc على هذا الحساب ما كاين. غادي نصور لكم غير قضية خاوية هنايا، ولكن شوارع مزيانة صراحة كما كتشوفوا. هذه هي الاجواء ديال هنايا دابا. علاش؟ حيت جات مع العطلة، اغلبية ديال الناس مشاو مسافرين، اللي مشى عند العائلة ديالو، اللي مشى عند صحابو. المهم هنا تيبقى غير اللي مثلا اللي ما عنده ما يدير ولا شي حاجه، ولكن في العادة كتلقى هاد البلاصة هادي عامره، الناس غاديين جايين. المهم هذه هي الاجواء. حنا في المدينة في اوبسالا، شحال هادي ما جيت ليها صراحة المدينة هادي. هذه هي الاجواء، اجواء رائعة صراحه. اوبسالا باش معروفه، فيها واحد الجامعه، جامعه اوبسالا، كيجيو لها. طلاب من جميع انحاء العالم. كتلقى الناس كيهضروا ب l'anglais، الالمانيه، الفرنسي، كاين من جميع المغاربة حتى هما. تلاقيت مع شي يمكن شي جوج ولا ثلاثة المرات، تلاقيت مع مغاربة جاو من المغرب باش يقراو هنايا. صراحة شي واحد la fontaine هنايا زوينه. لا صافي، هادشي اللي كاين. غنجيبو الدورة باش نمشي نقطع ال ticket باش نرجع ستوكهولم. صراحة باش ستوكهولم باش مزيانه، فيها الحركه، ما كتوقفش هي، ماشي بحال هنايا. هنا الا كانت شي عطله ولا شي حاجة دغيا صافي القضية كتموت. كتلاقى مع جوج الناس في الزنقة ولا ثلاثة اللي كيتمشاو. حتى هادي واحد الكاليريا، هادي تقدر تكون ساده ولا مازال حاله، واللي اغلب المحلات غيكونوا سادين، غير الا بغى يدوز الواحد باش يخرج من الجهة الاخرى وصافي. هادشي اللي كاين. خلص شحال هذا برجر كين يلاه تحل، هذا ما كانش قبل. حتى هنا كان واحد المحل واحد اخر، دابا راه ولا واحد المحل. المهم شحال من حاجة تبدلات، صراحة تبدلات عليا شحال من حاجه، حيت مده ديال 10 سنين، 7 سنين، 8 سنين، شحال من حاجة كتبدل. وهنايا محل ديال الهامبرجر برودرناس، هو هذا بحالو اللي كنا في ماربيه، اللي كلينا فيه في ماربيه انا وحسن ورشيد حاطوشي، هو هذا. هذه هي la chaîne بدات من هنا من السويد، وحالين حتى في ماربيه، حالين جوج محلات. وهذه خلاص Five Guys معروفه. هادشي اللي كاين. هذا هو ال centre ديال اوبسالا. هنا كان واحد المحل ديال، هو هذا محل يوناني، مازال نيت هو هو. وهذا محل ديال الكرة، تيديروا ماتشات ديال الكرة. هنا كان واحد الحلاق سوري كنعرفو، The Wizard، سادين. هذا خلاص، هذا المحل هذا ديال واحد السوري كان جا لاجئ، عقلت عليه انايا، عقلت عليه فاش جا لاجئ في 2015. سبحان الله، دارت الايام وجا لهنايا، ما كان عنده والو. والمهم بعد شحال من عام دابا هو عنده محل صراحه، وكنتلاقى معاه مرة مره. الوقت هي هذه كدور. المهم الواحد ما يفقدش الامل. هادشي اللي كاين. هذا هو ال centre ديال اوبسالا. هذا المحل هذا ديال واحد اللبناني، ها هو حتى هو كنت الله عمرها دار، كنمشي عندهم راه كنشري شي حاجه. وهادشي اللي كاين. المهم دابا حنا غاديين في حالتنا. ستوكهولم تنادي. اوبسالا شحال من حاجة تبدلات فيها صراحه، ولكن كتبقى هي هي اوبسالا. Du musst die Nachrichten Europa 0 4 Juice. المهم بدلنا الجو وباقي راه لهيه شحال من حاجة بدلوها لديك الجهه، في ديك الجهة الاخرى شحال من حاجة تبدلات. غير خاصني ديال صراحة الوقت باش نمشي لتما ونصور لكم. دابا حنا غاديين نرجع من ديك الجهة الاخرى. مازال البوليس مازالين واقفين تمايا، صراحة ما عرف شنو. المهم غنقربوا لتما، غادي نشوفوا شنو ال plan. غيكونوا شدوا شي واحد سرق شي حاجة ولا بحال والو. المهم على ربي ما يكون شي حاجة اللي فيها شي مشكل كبير. ولي هنايا واخا هكا كتلقاهم، واخا ما يكون والو كتلقاهم جالسين وتيكتبوا في les rapports وهادي، واخا حاجة بسيطه، لحقاش الخدمة ما عندهمش بزاف ديال الخدمة صراحه. يمكن هادشي اللي بان لي انا، والله اعلم. donc ولهيه كاين واحد الشارع رئيسي حتى هو من لهيه. المهم حنا نمشيو من هنايا. واخا صراحة اوبسالا راه فيها شحال ما يتصور. شي نهار ان شاء الله نرجع، بدل غنرجع نتلاقى مع كيم وغادي نصور معاه، لحقاش قال لي رجع. عنده واحد البلاصة ساكن هو العائلة ديالو برا ديال اوبسالا، وعندهم واحد الفيلا تمايا ان شاء الله، وال bateau وكل شيء. غنرجع نصور معاهم، نديرو شي فيلم مزيان داكشي غيكون هو هذا. وهادشي اللي كاين. المهم احنا دابا قربنا لديك البلاصة مناش بدينا من الاول. ما عرفتش علاش البوليس كاينين تمايا، واش شدو شي واحد دار شي حاجة ولا. ها هم مازالين واقفين كيكتبوا les rapports ديالهم. بلاتي غادي ندخل من هاد الجاليرية هادي هاد المرة هادي، حيت كنت جيت من لهيه. كاينه واحد الطريق كدوز من هنايا حتى هي، ها هي فيها المحلات خلاص. شحال ما نعرف واش ندخل دابا، حيت غادي نمشي للدار ديك البلاصة فاش ساكن غيكون المحل سد. غادي ندخل نشري شي حاجة هنايا باش نديها معايا بلا ما نمشي حتى للدار. هذيك هي الخرجه من هنايا، وهاد الدخلة ديال المحل من هنا. donc غادي ندخل من هنا. غادي نشري غير شي ياغورت ولا شي حاجة، شي يوغورت. donc غادي نمشيو، واخا راه ما بقاليش بزاف ديال ال charge في الكاميرا، donc غادي نسربي باش هاد المحل هذا راه شحال كنت كنجي له، شحال فاش كنت ساكن في اوبسالا كنت كنتقدم من هنايا، donc مازال عاقل عندي la mémoire فين جاي هذاك الشيء اللي بغيت نشري. واخا هنا راه المحلات كيتشابهوا بحال بحال فين ما مشيت، الصراحة ما كاينش شي فرق كبير. donc غادي نمشي لهيه، هذاك اليوغورت اللي بغيت نشري غيكون لهاد الجهة هادو. غيكون غير هنايا ولا لهاد الجهة، غيكون هنا. كباري نشوف واش كاين داك الطبيعي، ما كاينش. vanille smak، كاين المذاق ديال ال vanille. نشوف من هنايا، باقينا ما بقى لهمش، وهادي ماشي مشكل، ناخدو هذا. الواحد يبدل، ما بقاش ديما ال vanille، ماشي مشكل. وهادشي اللي كاين. دابا غنمشيو نخلصو هنايا la caisse، يقدر الواحد يمشي يخلص بوحدو ولا يمشي يدوز عند هادي. غادي نجربو نخلصو بوحدنا هنايا. كتكليكي على هادي، اول حاجة خصنا كتجبد la carte بحال هكا، كتسكاني هذيك وخصك تحطها هنايا باش كتسجل. صافي الطاق كتزيد 26 كورونا، الميكا ما خصناش، كدير la carte صافي. ها هو التيك. اللي كاين حنا قضينا الغرض بعدا بلا ما نمشي حتى لحدا الدار، نقدر نوصل معطل ونلقى المحل مسدود. المهم انا وريتكم بالتفاصيل المملة كيفاش الامور كتمشي. صراحة هاد الجاليرية هادي، وكاين هنا واحد المحل ديال الوردة، هذا ماليه مغاربة، هذا من تطوان. بعد هذاك الوقت فاش كنت كنجي لهنايا. صافي، هذه هي الاجواء كما كتشوفوا، اجواء صيفية صراحه. واخا هكاك اوبسالا واو، هاد المدينة هادي فجيت للسويد هي اول مدينة جيت للسويد لهنايا، donc كتبقى واحد الانتماء هنايا للسويد صراحه. هاد المدينة هادي بالخصوص واحد الارتباط. donc هذه هي الاجواء، الناس خارجه فرحانه، ولكن ما كاينش بزاف ديال الناس صراحه، اغلبية ديال المحلات سادين. voilà شاعله بالخضر، غندوزو حتى هاد المحل اللي حال راه خاوي، ما كاينش فيه بزاف ديال الناس. ودابا الساعة راه شحال غتكون؟ دابا شي 9 واقيلا، ها 9:21، 21 21. التناغم هو هذا، التناغم 21 21، نفس الارقام. ومازال الناس كتمشى في الزنقة. donc حنا غاديين. شحال جلست هنايا شحال من مرة قبل، شوفوا الاجواء كيفاش دايرة. وهنا كاين واحد، هنا غنوريكم واحد ال plan كيفاش داير. هنا دايرين الاوقات ديال الباصات وهذه هنايا. وواحد الجهة لهيه، بلاتي غنمشيو نشوفوها دابا، دايرين واحد l'appareil كتحسب شحال ديال البيكالات اللي كيدوزو، حيت هاد المدينة هادي معروفة بالدراجات الهوائية. donc الا دزتي من هنايا ومشيتي، حيت هذا ال passage هذا كيدوز منه اغلبية ديال الناس اللي غاديين من اللي جايين واللي غاديين لل centre. ها هماك شوف شحال ديال البيكا، ها واحد بعدا، واحد جوج ثلاثة دازو. كاين واحد l'appareil كتحسبهم وكتكتب لك بالضبط شحال ديال الناس اللي دازو وشحال ديال الناس اللي مازال. غادي نمشيو نشوفوها، غادي نشوفو شحال الا مازال بعدا، الا ما يكونوش حيدوها بعد ذاك الوقت. نشوفو باقي حيدوها، ها هي مازال مازال مازال، ها هي. البارح 4774، اليوم 3508 cyclistes اللي دازو من هنايا من هاد الطريق هادي ومشاو. شحال تا انا راه شحال وانا كندوز منها، وهاد البلاصة هادي شحال جيت لهنايا انا والدراري صحابي وكنا كنشربوا قهوة هنايا فاش يلاه جينا للسويد. ودابا هادي فرصة صراحة، ولي ما نعرف هادو واش عندهم شي قهوة مزيانه ولا لا. نقدر نمشي لهيه، كاين واحد القهوة، ن demander واحد القهوة ونجي نشربها هنايا قبل ما ن démarrer. في حالة خفت لا نطلب قهوة هنا، هادو بان ليا ماشي شي بلاصة هادي كياكلوا فيها الناس les sandwichs ولا شي حاجة بحال هكاك. نمشي لواحد البلاصة هنايا en face، هادي هي المحطة، محطة ديال ال train، وهنايا محطة ديال بيكالات. ها هي كاتبين cykelparkeringshuset، زعما المنزل ديال المرآب ديال الدراجات. هذا يلاه بناوه، ما كانش قبل هذا، يكونوا بناوه شي 5 سنين 6 سنين هاي هذاك. وهذه هي البلاصة فاش غادي نشريو قهوة قبل ما ن démarrer ستوكهولم. بعدا هادو اللي هنايا تكون عندهم قهوة أحسن من هذيك البلاصة اللي واقيلا. بلاتي نشوفو واش غتخلص ولا اسبريسو ولا مخوكلا café latte. انا كما العادة كنطلب كابوتشينو، ولا بلاتي نطلبو غير كابوتشينو صغير، ماشي شي حاجة liten زعما صغير. högre صافي. شنو كت لا واقيلا خصني نمشي نخلص. نمشي لهيه نخلص باش كي activer ليا la machine. بصراحة هاد المراة هادي اللي خدامه من هذاك الوقت وهي خدامه، صراحة مازال عقل عليها، هاد المراة هادي اللي لابسه ال tenue ديال السويد اللي كتنقي. غنشري واحد الكابوتشينو ت activer لنا la machine. هلا قبل ما نشريو كابوتشينو ناخد شي قرعه ماشي ديال الماء، ناخد شي عصير ولا شي حاجة من هنايا. وبلاتي فين هذا فيتامين ويل، هذا مشروب مزيان هذا صراحة. المهم هو هذا الباب هذا مسدود. اشترينا القهوة ديالنا. واو كابوتشينو زوينة صراحة، هذه القهوة الجوجة ديال اليوم. وغادي نمشي باش ناخذ ال train، مازال ما قطعت ال ticket. وصراحة عندي جوج ديال ال alternatives، يا اما غادي نقطع ذاك ال train اللي غيوصلني في ساعة كما قبيلة، ولا غادي نمشي في واحد ال train واحد اخر اللي غادي كياخذ ساعة وربع بحال هكا. دابا غنطلع حتى الفوق غادي نشوفو programme كيفاش داير. المهم هذه هي اوبسالا، اوبسالا كما كتشوفوا من بين انظف المدن ديال السويد. هاد المدينة هادي صراحة هادي واو واو، من بين احسن المدن الواحد يقدر يعيش فيها. ال calme صراحة والراحة النفسية في هاد المدينة هادي. نشوفوا هاد ال train هذا، هاد ال train غادي لستوكهولم. نشوف دابا الوقت واش نقدر نلحق ولا ما نلحق. باقا 8 دقائق، نشوف واش نقدر الا لحقت باش نقطع غادي نمشي في هاد ال train الزرق. الا لحقت خصني دابا غير نجي لهاد البلاصة هادي نحط القهوة ديالي ونشوف. صافي انا شريت ال ticket، donc باقي له 4 دقائق باش يقلع. غادي نطلع نشوف شي بلاصة هنايا، بلاتي خصني نشوف واش عطاوني ال numéro، النمرة ديال البلاصة، ولا الواحد يقدر نشوف. اقول سلام، ماشي مشكل، هذا بان لي نقدر نجلس في اي بلاصة. donc غادي نطلع غير لهنايا، بان لي خاوي ماشي زعما عامر. نجي لشي بلاصة هنايا كيما كانت، ها هي واحد البلاصة نشوف هادي. وكما كتشوفوا دابا يلاه دخلت في ال train، حطيت التليفون في ال charge، قهوة والمشروب ديالنا. يلا وصلنا دابا لستوكهولم، هي هادي. صراحة داز نهار زوين والله، بدلت الجو، الواحد مشى direct من الخدمة، ما مشيش للدار direct. المهم واخا فيق مع 5 ديال الصباح، ولكن صراحة النهار داز impeccable. Avstigning Ja, sker på höger sida i tågets färdriktning. Se upp för avståndet mellan tåg och plats. حنا غاديين، اجواء هي هذا هو بحال هذا ال train هذا فاش جيت قبيلة، دابا رجعت في هذا 39 دقيقة، صراحة ما تعطلش. دابا غادي نمشي وغادي ناخذ ال train عاوتاني، تقريبا واحد 40 دقيقة غادي نكون في الدار ان شاء الله. غادي نشوفوا واش كاين الناس بزاف، ما تعرف، حيت دابا مع العطلة كلشي مسافر، اغلبية ديال الناس مسافرين. الا كانوا الناس مازالين مثلا سهرانين، غادي نصور لكم الاجواء كيفاش دايره. يعني كما كتشوفوا، المحطة عامرة صراحه، مع ال week-end بنادم مسافر، كل واحد فين غادي. هذه هي الطريق منين جيت قبيلة فاش كنت غادي، donc غنرجعو من هاد الطريق هادي. كاين واحد الخرجه من هنايا، ولكن غير اللي بغى يمشي للمدينه، ولكن من هنايا هو فاش غادي نمشي انايا. عندي واحد شوية ديال المشية، تقريبا واحد 10 دقائق باش نوصل للترام. كيما كتشوفوا الاجواء، اجواء ديال الصيف وبنادم مسافر، الزحام صراحه، surtout هاد البلاصة هادي ما كتكون فيها الزحام ديما. هاد البلاصة هادي معروفه، هادي هي المحطة المركزية ديال العاصمه. Donc ما كاينش بزاف ديال الناس الصراحة دابا، ولكن المهم كاين شوية ديال الرواج صراحه، كاين شوية ديال الرواج. هي كاين واحد ال supermarché لهيه، وهنا هذيك القهوة باش شريت قبيلة القهوه، راه سدو دابا، صافي. دابا تقريبا شحال الساعة دابا؟ 10:20 دابا. صافي، دابا بدات القضية كتخوى، اغلب المحلات سدين. Donc انا غادي خصني نمشي نهبط من هاد الجهة هادي، ما غاديش نمشي. المترو كاين لهاد الجهه، وهنا كاين train، donc خصني نمشي ناخذ واحد ال train واحد اخر هو اللي قريب ليا، هو اللي قريب ليك البلاصة فاش غادي. صراحة كاين جوج طرقان، ولكن هذا هو اللي اقرب، حيت ملي كنشوف في l'application كتشوف شكون اللي جاي في اقرب وقت. هذه هي محطة انفاق مترو ديال العاصمة. صراحة واو، شوفوا هاد البناء المعماري كيفاش داير. كتبوا لي في التعاليق كيفاش جاكم هادشي، كتبوا لي في التعاليق واش عاجبكم هادشي ولا ما عاجبكم. صراحة دابا ما عرفتش شحال من مترو تحت الارض، ولكن حافرين صح، حافرين صراحة تحت الارض مسافة، حيت كتمشى شي شوية وكتبقى هابط غير في الدروج، ومازال كاين، هذا هو الدروج جوج، ومازال واحد الدروج واحد اخر حتى هو، مازال واحد الدروج، غير هو خصني نمشي على اليمين. هذيك هي المحطة فاش غنمشي. باقي ليا غادي نشوف 13 دقيقة، 13 دقيقة باش ناخد ال train. راه كاتبينها لهيه 13 دقيقة. ها هو واحد الدروج واحد اخر حتى هو غادي، وكتبقى هابط تحت الارض. صافي، ما بقى والو، وغادي نمشي لشي بلاصة وغادي نجلس حتى يجي ال train. باقالو شي 12 دقيقة دابا غتكون. ماشي هذاك 100% غيكون هذا اللي هنايا. المهم هنايا كيكون واحد الكراسة على اليمين. دابا نوريكم كيفاش داير الديكور. ال calme صراحة، ما كاين لا صداع لا مدابزة لا والو، والقضية نقية. ها هما الكراسي اللي لكم هنايا، انا غنجلس غير هنايا. مني غيبغي يجي ال train غيكتبوه، غتبان ليا في الشاشة لهيه. المهم هادو كيهبطوا، هاد ال train هذا كيبقى غادي لهاد الجهه، وهاد الجهة الاخرى عاوتاني ال train اللي كيجي من هاد الجهه. يعني.